page 76 صفحة رقم 76 task 6 تمرين 6 I listen أنا أستمع look at the example أنظر إلى المثال and do the same وأقوم بنفس الشيء أي أعبر عن الساعة أو الوقت. Hello مرحبا It's time to tell the time. To tell بمعنى يقول أو يعبر أو يتحدث عن. It's time إنه وقت to tell the time الحديث عن الزمن أو الساعة. It is 1:20. It is 1:20. إنها الساعة 21:20. أو يمكن أن نقول It is 1:20. It is 1:20 بمعنى الدقيقة 21 بعد الساعة 1. في الصورة رقم 1 لدينا العقرب الكبير على رقم 6 والعقرب الصغير على الرقم 2 بمعنى تشير الساعة إلى 2:30. It is 2:30. It is 2:30. إنها الساعة 2:30. أو نقول It's 2:30. It's 2:30. إنها الدقيقة 30 بعد الساعة 2. وفي الصورة رقم 2 لدينا العقرب الصغير على رقم 3 والعقرب الكبير على الرقم 12 بمعنى تشير الساعة إلى 3 تماماً. It is 3:00. It is 3:00. وفي الصورة الثالثة لدينا العقرب الصغير على الرقم 5 والعقرب الكبير على الرقم 12 بمعنى تشير الساعة إلى 5 تماماً. It is 5:00. It is 5:00. وفي الصورة الرابعة لدينا العقرب الصغير على الرقم 5 والعقرب الكبير على الرقم 4 بمعنى تشير الساعة إلى 25:20. It is 5:20. It is 5:20. أو نقول It's 5:20. It's 5:20 أي الدقيقة 20 بعد الساعة 5. وفي الصورة الأخيرة لدينا العقرب الصغير على الرقم أو بين الرقمين 1 و2 والعقرب الكبير على الرقم 10 أي أنها الساعة 51:50. It is 1:50. It is 1:50. أو يمكننا القول It's 10:02. It's 10:02 بمعنى الساعة تشير إلى 2:10.